الحمد لله الذي أنزل الفرقان في شهر رمضان أحمده سبحانه وتعالى على جميع الإحسان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من النيران وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث في آخر الزمان صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين في كل وقت وأوان أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله وافعلوا ما أمركم الله وانتهوا عما نهاكم الله قد أتاكم شهر مبارك يفتح فيه أبواب الجنان ويغلق فيه أبواب النيران ويسمع فيه بالعفو والغفران وتقيد فيه المردة والشيطان شهر طهر الله فيه الأبدان ونور فيه الأكوان وفجر فيه ينبوع الامتنان وصب فيه سجال العفو والغفران وضاعف فيه أجور أهل العرفان ونور فيه قلوب أهل الإيمان من صام فيه إيمانا واحتسابا عتقت ورقبته من النيران فلا تغيبوه بالوزر والعصيان ولا تصرفوه في اللهو والخسران فطوبى لمن اجتهد في هذا الشهر بالطاعة والإحسان والصوم والتراويح وسؤال الجنة وتعبد من النيران قال نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم لحوف فم الصائم أطيب عند الله من طيب المسك جعلنا الله وإياكم من الفائزين الآمنين كلام رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله الكريم المعبود وأشهد أن لا إله إلا الله الرحيم المحمود وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أشرف مولود صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله ما سبح ملك في سجود أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته وبادروا إلى أداء مفترضاته واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة
بقدسه وأيها بالمؤمنين من بليته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على رسولك سيدنا محمد عدد النجوم في السماء فإنك أحصيتها اللهم ارض عن أشرف الخلفاء الراشدين وأفضل الأمراء المرشدين وهو الإمام الشفيق أفضل البشر بعد الأنبياء على التحقيق أمير المؤمنين أبو بكر الصديق اللهم ارض عن الإمام المعظم في الأصحاب منبر المسجد والمنبر والمحراب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه اللهم ارض عن سيد الأخطان حبيب الرحمن جامع القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله عنه اللهم ارض عن مظهر العجائب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه اللهم ارض عن عمي نبيك حمزة والعباس رضي الله عنهم وعن بقية أصحاب رسولك أجمعين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات طيب ذراهم واجعل الجنة مأواهم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اجعل هذا الشهر الشريف العظيم المبارك شاهدا لنا لا شاهدا علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومن تعلقوا بنا من الديون والمظالم والنار اللهم احفظنا عن مفترات الصوم كلها يا رب العالمين اللهم اجعلنا وأهلنا وإياهم ممن رضي عنهم شهر رمضان ولا تجعلنا ولا إياهم ممن خصمهم شهر رمضان اللهم اجعلنا وأهلنا وإياهم من الفائزين بشهر رمضان اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم لا تشف خلقنا بالنار ولا تجعلنا من حطب النار فإنها بئس الدار وبئس المثوى وبئس القرار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقوا